السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ صحتكم لاباس؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في كامل الصحة وانتم كتشوفوا. قبل ما نبدا الفيديو ديال الجليبات اللي غنوريكم موديلات غزالين، نبغي نعتذر منكم على الفيديو اللي حطيت لكم وقلت لكم ان اللي حطيت لكم فيه التواب وقلت لكم راني غنخدم فيهم الموديلات على اساس العيد. البنات، هذاك الفيديو راني كي حطيته كي جاو عندي الناس على حساب التواب تباعوا، باقي كاع ما خيطتهم المحل، خيطتهم ال client. كنعتذر منكم بزاف وسمحوا لي بزاف، ولكن راه مهم الحمد لله جاهم رزقهم. التويبات البنات راهم موجودين، اي لون عجبك واي توب عجبك راني نجيبو لك، راه ما كاينش مشكل. بزاف عاوتاني جاو شي client عاود وقالوا لي هذوك التواب ما حطيتيش فين هما التويب. جاو على اساس باش يشوفوا الخدمة ديالهم وياخذوهم، قلت لهم راه تباعوا، وريتهم الخياطة يعني خيطنا فيهم. الصحة والراحة للناس اللي خداو من عندنا، ومرحبا بالناس اللي بغاو ياخذوا، مرحبا بكم. هذا مكان. كل مرة كنقول غنخرج غندير الفيديو باش نقول للناس راه تباعوا، ولكن راني عاودت كومونديت سلعه اخرى وخدمنا فيهم، ان شاء الله غنوريهم لكم عما قريب الخدمة ديالهم. صراحة تويبات غزالين البنات ولوينات غزالين، خدمنا فيهم موديلات حتى هما زوينين. ان شاء الله كنا بغينا نحطوا على اساس العيد، ولكن ما لقينا ما هذا مكتب. المهم تويبات راهم موجودين، اي لون عجبك كما قلت لك تواصلي معايا وراني نجيبو لك، ما كاينش حتى مشكل. بغيتي التوب، بغيتي تخدمي عليه، بغيتي تجيبي التوب ديالك مرحبا. هذا مكان. وعندي واحد الخبر اخر، اعلان للناس ديال وجده والنواحي، ان شاء الله غادي نكونوا عندكم في المعرض ديال اللي غيكون في اسواق السلام ديال وجده. خدمنا لكم موديلات غزالين، وان شاء الله غيكون المعرض نهار 3 و4 و5 و6، 3 4 5 6، يعني الخميس الجمعة السبت والحد غيكون في اسواق السلام. كنظن وقيله كاين اسواق السلام واحد اللي في وجده. مرحبا بالناس تاع وجده والنواحي، مرحبا والف مرحبا. كاينين موديلات غزالين وخديمه نقية. خدمنا في الكريب، خدمنا في المليفه لولا مليفه عادية، وخدمنا في المليفه كاشمير. ان شاء الله بحول الله غنصورهم لكم، ومرحبا بكم والف مرحبا. نبداو على بركة الله بالموديلات اللي اختاريت لكم في هذا الفيديو. كاينه هاد الجليبه البنات، هذه البنات خدمناها في المليفه، مليفه الجودة هي الصراحة البنات، الجودة صراحة غزاله. المليفه ديالها الثوب ديالها شوفوا كيفاش داير مليفه. هذه مليفه عادية، صراحة غزاله. خدمنا ليها الطرز رباطي باليد فهنا، وكاين في الكميمات. شوفوا اللوين كيفاش داير، لوين غزاله البنات. واللوينات اللي دخلنا فيها بقينا غير في الديكراديات ديال الثوب، حاولت ما نخرجش من اللون ديال الثوب باش هكا. شوفوا حنا البنات كنحاول نوع، كنحاول ندير موديلات اللي يكونوا فيهم اللوينات وهذا، ونخدموا عاوتاني باللي كيكون زعما في ال dégradé، يعني راه كنحاولوا نديروا نرضيو جميع الاذواق. كاينه اللي كتبغي الجلابه ما تكونش فيها اللوان، وكاين اللي كيبغيو اللوينات صراحة هما كيجيو زوينين. خاص يكونوا عندنا كلشي يكون عندك هاك وهاك. المهم كنحاول نرضي جميع الاذواق، وراه صعيبة البنات والله العظيم الا كنديروا واحد المجهود اللي كبير باش نختاروا الموديل ونوقفوا على الخدمة ونوقفوا على الثوب، وكنديبلاصا من تماره كنمشي حتى لكازا باش كناخذ الجودة ديال الثوب البنات. وراكم عارفين ما كنتقرزش في الثمن، يعني كناخذ الجودة، يعني راكم عارفين الثمن راه كيكون طالع، وكنقول ماشي مشكل، مهم ناخذ الحاجة اللي ما تحاشمنيش مع ال client. كنطول الفيديو ولكن غير باش نوصل لكم الفكرة ونوريكم اننا حنا راه ما كنخدمش لكم باي حاجة. هانتوما شوفوا ال finition كيفاش داير، فتيحه البنات في الجناب، فتيحات في الجناب. خدمناها في صاله عاديه، موديل غزال. ها نتوما القب كيفاش داير، اللوين غزال. نعطيكم القياس ديال هاد الجلابه هادي. عندنا في الكتاف 43، طول الكم 60، الصدر 31، الحوض 34. الطول راه كتزيدي وتنقصي كيف ما بغيتي. الثمن ديالها 800 درهم البنات. مليفه كنخدموها البنات بالمليفه اميره ديال بن سوده. كاينه هادي البنات، هادي جليلبه غزاله. شوفوا اللوين كيفاش داير، شوفوا الخديمه كيفاش دايرة. هذا فيها طرز تونسي البنات. شوفوا الخديمه كيفاش دايرة، نقرب لكم. خديمه رائعة، كل شيء بالمبروم، كل شيء مبروم البنات. هانتوما ما شاء الله غزال، لا اللون لا الخدمة، خدمتها اللون في اللون، فتيحات في الجناب، الفصاله عادية. شوفوا لي القب، شوفوا اللوين، وشوفوا لي الخديمه. خدمناها بالطريسنات هابطين و البرشمان، زواق البرشمان. شوفوا اللوين غزال ما شاء الله. خديمه البنات والله العظيم الا رائعة جدا. ها نتوما الخديمه كيفاش دايرة. موديلات غزالين البنات، كنخدموهم بالعشاقه، كنخدموهم يعني بحب، يعني ماشي كان باش نخدمو صافي. فتيحات كما قلت لكم في الجناب، الفصاله عادية. القياسات ديال هاد الجلابه عندنا في الكتاف 42، الكم 60، الصدر 30، الحوض 33. الطول كتزيدي وتنقصي فيه. الثمن ديال هادي 1000 درهم. هاد الموديل انا راه دايرة ليه هاد الثمن، راه بلايص اخرين راه دايرين ليه اكثر من هاد الثمن، حيت فيه الخدمة وكيتقام علينا غالي. راه واحد كنديروا واحد الهامش تاع الربح قليل. علاش؟ حيت ملي كتكون الخدمة في كل شيء، لا في الراندا ولا في الزواق، في اي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يعني اي موديل ملي كنخدموه لا الزواق ولا كل شيء كما قلت لكم، راه ملي كتكون الحاجة نقية راه كتكون زايدة على ملي كتكوني كتخدمي عادي. يعني ملي كتشرطي على المعلم وكتقولي ليه خدم ليا بالرقيق، وكتقولي وكتاخدي الثوب يعني الجودة مزيانه، يعني راه كتزيدي شوية هنا وشوية هنا وشوية هنا، يعني كيطلع الثمن. ولكن حنا ملي كنديروا الثمن كنديروا واحد الهامش قليل باش هكا ان شاء الله كلشي ياخذ من عندنا وكلشي يلبس داكشي اللي قسم الله، راه خير وفضل الحمد لله. شوفوا الجليلبه راه كنشوف فيها ونعاود، صراحة اللوين زوين وموديل غزال. هذه راه كما قلت لكم دايرة 1000 درهم. كاينه هذه البنات، هذه فيها طرز رباطي، خدمنا بجوج تلوينات، خدمنا بهذا اللون واللون ديال الجلابه. شوفوا الموديل كيفاش داير غزال، طريزه رائعة، كلشي مخدوم بالرقيق. فيها الطرز الرباطي منوع، فيها الغرزه، فيها الرباطي، صراحة غزاله. وخدمنا هاد الطريسنات والبرشمان هابط حتى لتحت، والفتيحات البنات في الجناب. شوفوا لي القب كيفاش داير. الفصاله البنات فصاله عادية. بالنسبة للقياسات ديال هاد الجلابه، شوف عندنا في الصدر عندنا 30، في الحوض 34، الطول تاع الكم 59، الكتاف 42. والطول ديال الجلابه راه كما قلت لكم كيبقى على حساب نتيا الطول اللي بغيتي. راه هما حنا كنديروا فيهم الطول البنات. هانتوما العطفه راه كبيرة. الثمن ديال هذه ديال 800 درهم. كاينه هاد الجلابه البنات اللي غزاله ما شاء الله. هذا البنات هذا برشمان، جليليبه مخدومة كاملة باليد، الزواق ديال البرشمان. هانتوما الكميمات كيفاش دايرين. فيها هاد الزواقه بهاد الشكل في الهبطه حتى لتحت هابطة. صراحة موديل غزال واللوين رائع. هانتوما خدمناها اللون في اللون، خليناها اللون في اللون. صراحة شي حاجة top ديال الخدمة، موديلات غزالين البنات. نتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. شكون اللي كيصوني عليا؟ نكمل معكم البنات. هذه جلابه البنات فيها البرشمان والزواق، خدمناها في صاله عادية والفتيحات في الجناب. بالنسبة للقياس ديالها عندنا في الصدر 29، الحوض 32، طول الكم 60 والكتاف 40. طول راه كتزيدي وتنقصي فيه. الثمن ديال هذه داير 1000 درهم، مخدومة برشمان على شعره، برشمان كله بالرقيق البنات. شوفوا المرمى، شوفوا ليا الخديمه كلها بالرقيق. كاينه هذه البنات، كاينه هاد الجلابه هذه، خدمناها بهذا الشكل هذا، جاية الطريزه هنا، هذه في صاله مخزنيه، جاية الطريزه هنا في جهة من هنا كتجي بحال هكا بهذا الشكل. وكاينه في الكميمات، خدمناها بالديغراديات ديال الثوب، ديال اللون ديال الثوب. ما حاولت ما ندخلش فيها اللوان بزاف، يعني نبقى غير في الديغراديات ديالو. وخدمنا فيه الطريسنات هابطين والبرشمان دريس، فتيحات البنات في الجناب، في صاله البنات مخزنيه، صاله مخزنيه، موديل غزال. عرفتي هذا كيفاش كيجي في اللبسه، كيجي رائع جدا. شوفوا الرشيمه كيفاش دايرة، شوفوا ليا الخديمه، الرباطي باليد البنات، طريزه باليد والخديمه بالماكينه. بالنسبة للقياسات ديالها عندنا في الصدر 31، الحوض 33، طولكم 49، الكتاف 61، الطول كتزيدي وتنقصي فيه. الثمن 800 درهم. رباطي البنات باليد، كريب اللي كنخدمو به كريب بنسوده، كيجي طايح البنات. ها نتوما الطوب ديال الخدمة، وكما قلت لكم كناخذوا الجودة ديال الثوب، ما كناخذوش اي ثوب. البنات نكتفي بهذا القدر، نحاول نبقى نصور لكم قدر المستطاع، يعني ما امكن نحاول نصور اليوم فيديوهات بزاف باش هكا ما نتعطلوش ونوريكم موديلات. كيبقاو فيا الموديلات كيخرجوا ما كنلقاش كيفاش نصورهم. هذا ما كان، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم بحول الله. قبل ما نمشي نبغي نذكر حنا فين كاينين. حنا كاينين في تماره، المسيرة 2، قرب المسجد المحمدي. راني كنخلي لكم النمرة هنا الفوق. اللي بغات تجي عندنا المحل مرحبا بها، تواصل معايا في الواتساب، نصيفط لها localisation ولا نعت لها المحل فين كاين. مرحبا، الى اللقاء في فيديو قادم بحول الله.